المعمم هم تصير معمم، كون تركب سيارة طبعا اخر موديل، كون تخلي وراك شو اسمه اثنين حماية، قل تقدير يعني، كون بجيبك هم فد تليفون ما شنو. انت افندي شلون ما كان، انت بطرق بنطلونك وقميصك وين ما تروح تروح. من يصير بالحوزه كرسيك كبار وبعدين تتعالى على المجتمع وهاي، وصرت مجتهد وصرت كذا وظل تفيك والعياذ بالله. ما وينه وينه وينه؟ بارك الله فيكم. هاي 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 فار. والله سواق ما تخلوني عندكم سايق ام محمد. صار الصدق شيخ عقيل، ابو زينب من اجى ما حد حياه. مع ابو زينب.